السلام عليكم حبوباتي، تحياتي للجميع، رمضان سعيد ان شاء الله. اليوم غادي نختار عليكم طريقه تحضير ديال دي شوسون بالدجاج بعجينه رائعه جدا، وغادي نخرجوا منها ان شاء الله 3 اشكال. غادي نحتاجوا في المقادير على بركه الله 500 غرام من الدقيق الابيض، اصفر بيضه، قليل من الملح، 160 مليلتر من الماء، 160 مليلتر من الزيت المائدة. نبداو طريقة التحضير على بركة الله. في العجانة الكهربائية، ويمكن السيدة غير في قصعة. نعملو كمية ديال الدقيق في العجانة، ثم نضيف ليها 160 مليلتر من زيت المائدة، اصفر بيضة، قليل من الملح، ونخلطو حتى يتبسبس لينا الدقيق بالزيت، ومن بعد نضيفو الماء. يمكن لينا نزيدو 2 المعالق ديال الماء او 3 على حسب نوعيه الخليط الا ما تشربش لينا. نضيفو الماء بالتدريج. من بعد ما تجمعت لينا العجينه، نمروا الان لتحضير الحشوه. بالنسبه لي اختاريت حشوه بصدر الدجاج، يمكن السيده تستعمل لا داند، يمكن لها التون. غادي نحتاجو قرعه خضراء او لا كورجيت، فلفله خضراء، بصله، صدر دجاج. يمكن السيده كما قلت تستبدلوا يمكن حتى بالحوت، يمكن لها كذلك بالكفته. التوابل غنحتاجو فلفل اسود، فلفل احمر، زنجبيل وكركم، ملح، طعام وزيت الزيتون. الحشوه كتبقى اختياريه. في مقلاة غادي نوضعوا الخضر دفعه واحده مع صدر الدجاج. بالنسبه لي انا تنبغي الخضر تبقى ان بو كروكونط، داكشي علاش تنضيفها مع صدر الدجاج. بالنسبه للاخوات اللي تيبغيو الخضره تكون طايبه بالزايد، يمكن ليهم يشحروا الخضره حتى تسخف وتنزل المياه ديالها. عاد نضيفوا في المرحله الثانيه صدر الدجاج، نضيفوا زيت الزيتون، ملح، كركم او خرقوم معرق، زنجبيل او سكنجبير، فلفل احمر وتحميره، فلفل اسود او ابزار، نعملوا هاد المواد كامله على النار حتى تنضج، ونضيفوا الثوم بودره. يمكن السيده اللي ما توفرش لها الثوم بودره يمكن تعمل ضريس صغير او 2. نوضعوا هاد العناصر على النار حتى تنضج. من بعد ما تترجح لينا العجينه تنبسطوها بواسطه مدلك رولو اباتيسيي. كذلك الحشوه خصها تكون بردات لينا باش ما تقطعناش العجينه.
غادي نحتاجو اون بورت بيس بشكل مربع او قطاعه. بالنسبه للسيدات اللي ما توفرش ليهم يمكن لها تعمل غير الغطاء ديال قهوه سريعه الذوبان حتى هي تتوفي بالغرض. يمكن لينا نقطعوا بها حتى البطيبيطات اللي بغيناهم على شكل مربع، با فورسيمون غير لي شوسون. تنقطعوا العجين بهذا الشكل تنحاولوا نبسطوا بصبيعاتنا. تنوضعوا القليل من الحشوه في القلب ديال العجين وتنغطيو بالجزء الثاني من الفوق. تنحاولوا نابويو في الجوانب باش الحشوه ما تخرجش لينا ملي ندخلوها الفور. نحاولوا نابويو او نضغطوا بواسطه شوكه او فرشاه الجوانب باش تنثبتوهم وما تيتفتحوا لناش، وكذلك تعطي شكل مزيون لي شوسون ديالنا. هذا هو الشكل الاول، تيجي على شكل مخده هكا، شكل مربع من لي شوسون. نمروا الان لطريقه التحضير الشكل الثاني اللي غنحتاجو فيه اون بورت بيس كذلك بشكل دائري. بالنسبه للسيده اللي متوفر لهاش يمكن لها تعمل فيم ديال كاس ولا قرعه كونفيتور، ممكن حتى جبانه بوركوا با. تنضغطوا بهذا الشكل حتى تنحصلوا على جوج الدوائر. تنعاونوا نبسطوهم بصبيعاتنا وتنوضعوا فيهم القليل من الحشوه في الوسط وتنغطيو بالجزء الثاني. بهذا الشكل وتنضغطوا على الجوانب كذلك بشكل جيد. تنابويو على الجوانب وهذا الشكل الثاني ديال لي شوسون اصبح جاهز. مروا الان الشكل الثالث اللي غادي نستعملوا فيه هاد القطاعه ديال لي شوسون. بالنسبه للسيده اللي ما توفر ليهاش انا غادي نحاول نعطيها واحد الطريقه بسيطه بواسطه اون بورت بيس كذلك او كاس. تنقطعوا لي شوسون على شكل دائره تنوضعوا قليل من الحشوه في الوسط وتلفوها على اثنان وتنضغطوا على الجوانب بنفس الطريقه. اول حاجه بصبيعاتنا وثاني حاجه بالشوكه او لا فورشيت. ويمكن السيده تفنن في الحشوات، يعني يمكن تعمل حشوه للشكل مربع وحشوه مغايره في هاد انصاف الدوائر وحشوه ثالثه بالنسبه اللي مدورين. نضغطوا بواسطه الشوكه وهذا الشكل الثالث ديالنا ديال لي شوسون اصبح جاهز. ما بقى لينا الا ندهنوهم وندخلوهم للفرن.
بالنسبه لخليط الدهن اختاريت اني ندهنهم بقهوه سريعه الذوبان مع اصفر بيضه. وغادي ندهنو بهذا الشكل حتى نكملو كامل الكميه اللي عندنا. ديالنا اصبحوا جاهزين من بعد ما خرجوا من الفرن. تيجيو غزلان شكلا ومذاقا. هادو المربعين تيجيو على شكل مخدات هكذا، تيجيو غزلان. كذلك انصاف دوائر، هادو بشكل دائره وهذه انصاف دائره. كنتمنى الغوصات تعجبكم وتبارطاجوها في فيسبوك. كذلك ما تنساوش تلتحقوا بالقناه اللي مازال ما اشتركش يشترك ويضغط على زر ابوني سبسكرايب اشتراك باش توصلوا بالجديد. وشكرا لمتابعتكم حلقه اليوم، ونتلاقاو عما قريب.